عليكم السلام، أهلا بكم محبتي في هذه الحلقة 170 من برنامجنا لحظات قرآنية. ويعني نناقش فيها خرافة الأشراف التي شاعت بين المحمديين من شيعة وسنة وصوفية. أولا، مصطلح الأشراف لم يأتي في القرآن الكريم على الإطلاق، ولم يعرف في تاريخ المسلمين إلا بدءا من العصر العباسي، وكانت له ظروف سياسية واجتماعية. الظروف السياسية والتي يعني جعلت لهذا المصطلح أصولا دينية في الأديان السنية والصوفية والشيعية هو صراع العلويين مع العباسيين. وهذا الصراع يعني تم تدعيمه بأحاديث إلى آخره. ثم على هامش هذا الصراع نبتت خرافة المهدي المنتظر. سنتعرض لها في حلقة قادمة إن شاء الله عن جذورها الفرعونية، لكن هنا نقرر أن يعني عقيدة المهدي عند الشيعة بالذات يعني كانت باعثا لكثير من الثورات. كل واحد يزعم أنه المهدي، و يعني إذا لم يكن يعني يرجو يعني هدفا سياسيا يسعى إليه، فهو يرجو أيضا أو ممكن يرجو يعني مكانة وجاها وثروة. ونتذكر طبعا أن المهدي كان آخر مهدي له تأثير في السودان، اللي هو المهدي الذي قاوم الإنجليز في السودان، واللي منه الأستاذ الرائع الصادق المهدي من ذريته. فعقيدة المهدي أيضا هي نشأت من خرافة الأشراف. ظهر بعد هذا دين التصوف، وكل الأولياء الصوفية المشهورين يزعمون الانتساب لآل البيت، وبالتالي يجعلون أنفسهم أشرافا. وبدأ التصوف، دين التصوف بدأ أصلا من بداية من القرن الثالث الهجري، ثم انتشر وزاد في الانتشار وغلب الحنبلية السنية وساد في العصر المملوكي. وبقت في العصر المملوكي نقابة اسمها نقابة الأشراف، وأصبحت هي التي تصدر شجرة النسب. اي واحد معاه قرشين يروح لنقيب الاشراف ويديله القرشين وياخد منه شجره، يقول له انت فلان ابن فلان ابن فلان ابن الحسن ابن كذا الى اخره. فيعني اصبحت من وسائل الجاه والثروه واحيانا السلطه. المضحك بقى ان اللي في العصر المملوكي لما تفاقم الامر بقى وكثر الاشراف في مصر المملوكية، ويعني كلفوا الخزينة كتير قوي، فبعض السلاطين يعني كون لجنة للبحث عن منتحلي النسب الشريف. وخصوصا ان بعضهم كانت له يعني دوافع سياسية. كان بعضهم يأتي من ايران ويقول لك الشريف العجمي، ويكون مثلا جاسوس للحكم في ايران الى اخره. فكانت يعني لهذا ظروف سياسية إلى آخره. انتقل موضوع العدوى الأشراف إلى المسلمين أو الذين اعتنقوا الإسلام في إندونيسيا. مجرد أن يكون له نسب عربي، هذا يكون مبررا له لأن يزعم أنه من النسب النبوي الشريف وأنه من الأشراف. وقبائل عربية في مصر زعمت النسب الجعفري أو النسب للأشراف، مع أن المصريين في معظمهم مصريون وليسوا عربا على الإطلاق، هم عرب باللسان. يعني ده موضوع ممكن نخش فيه بعدين، لأن يعني حين يعني جاء الفتح العربي لمصر وأخذت الجزية من على الرؤوس، كان عدد المصريين يعني طبقا لهذا يبلغ 15 مليون، وظل العرب في معسكراتهم بعيدا عن الاختلاط بالمصريين. وبعد هذا لا تزال يعني القبائل العربية تزعم نفسها يعني جاها فوق المصريين إلى آخره. لكن هو القضية الأساسية أن اعتناق بعض العرب في الصعيد بالذات إلى حكاية الأشراف هذا اعتناق كاذب،
ويتقرب دجال الأديان الأرضية إلى بعض الحكام، يعني يزعمون لهم نسبا شريفا. يعني بعضهم في الأزهر راح للملك فاروق وقال له إن أنت يعني من الأشراف، مع أن الملك فاروق مش له أي حد من أجداده أو كذا، يقولوا حتة واحدة مش عارف خالد جدة إيه، فقالوا الست مصرية، قالوا الست دي بقى هي من الأشراف. فاقتنع بهذا ومشي في السكة وربى دقنه. وبعدين بعد كده جمعهم وقال لهم لا، ده السيدة زينب جات لي في المنام وقالت لي انت دمك تقيل بالدقن، وحلق دقنه. حاليا الازهر برضو بيحاول يعمل نسب شريف لرئيس السيسي. على فكرة بالمناسبة ان الطعن في انساب الاشراف موجود من القدم. يعني الفاطميون الذين زعموا الانتساب الى سيدة فاطمة الزهراء يعني اتهموا بالانتحال هذا النسب. الجماعة الأشراف الذين كانوا يحكمون الحجاز قيل كثير في انتحالهم للنسب الشريف. يعني ما فيش فيه حاجة اسمها الأشراف لا تاريخيا، يعني لم يتحقق هذا، وإسلاميا لا يوجد هذا في القرآن الكريم. لكن يوجد طبعا في الأديان الأرضية، في السنة والتشيع والتصوف. والتاريخ يثبت أن الأشراف الذين حكموا الحجاز في العصور الوسطى والتابعين للدولات المملوكية ثم الدولة العثمانية كانوا أسوأ الناس. وربما نتوقف مع هذا في حلقات قادمة. أهلا بكم أحبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، ولا تنسوا المشاركة بشير ولايك ودخول إلى موقعنا القرآن. وعليكم السلام.